وين البلابل الوحشية؟ يقولون البلابل الوحشية ما تفرخ ولا تبيض، احنا خليناهن يبيضن ويفرخن. هذا النياهة شوفه متلايط، والباقيات ما ادري وين شاردات، وهذا عشن. هذا فرخن صار يومين. هذا واحد، هاي اثنين، وبعد بيضة. هاي يمكن مفرخة. لا مفرخة، هاي البارحة كانت ما مفرخة، هسه مفرخة. طالع الفرخ، طالع. التاريخ هاي 7/6/2017. وهذا العش الثاني، لأن هن ثلاث أزواج. ما أعرف هنا سوون عش، لا ماكو، هنا ماكو، هنا ماكو. حاضنة مال بلابل وحشية همه، خاف واحد يقول وحشي وبالبيت ماي. شوف هذا الأكل مالهن خلينا لهن. هذا خيار ناعم، وهذا دود مال بلابل، خلي له شوية ماي على مود الفروخ. هاي من بلابل خلف. ها، وهذا بيض، وهذا خيار ناعم. يختار بكيفه البلبل شنو يريد. صورهن بعد نرجع. خاف السيد يريد يشوفهن ما يقدر يشوفهن. وهذا الفرخ طالع. هذا هاي البيضة البارحة ما طالعة، هسه اليوم طالعة. لأن كلهن وحشيات، اشتريناهن من ابن ميزر على 10,000 العام. يروب ووسخات يلعبن النفس، وشوف حالتهن هسه. اكو ناس تغلط وتحكي بدون معنى، يقول خلصت البلابل، كتلت البلابل. احنا نجيبه من اتعس مكان ونخليه باحسن مكان. شوف حالتهن شلون. هاك باوع، شوف صحته، شوف حياته. ولا واحد بيه الربا. يلا مع السلامة.